السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في لاشين ديالي. اليوم إن شاء الله نكمل الجزء الثاني ديال البروبليم اللي بدينا ديال 2019 باك انترناسيونال إن شاء الله بي سي سي في تي. وصلنا لا كيسيون اللي وصلنا ليها هي 2C. donc montrer que pour tout x de 0 plus l'infini on a le ln de x, le tout au carré sur x égale 4 fois le ln de la racine de x sur la racine de x, le tout au carré. Donc, bismillah. Donc la question ci de C, soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. إلا رديتو لبرا قلنا لا ريداكسيون مهمة، يعني واحد لا فراز صغيرة وكدير ليا تأثير فاللهم نديرها، ما خسرت انا والو. دونك سوا هنايا اما نبداو من هنا ونخرجوا في هذه، واما نبداو بهذه ونخرجوا هنايا، فانا كنفضل نبداو بهذه. دونك عندي 4 fois le ln de la racine de x sur la racine de x, le tout au carré ياك égal. donc égal عندي في لي بروبريتي ديال ln هادي نوريكم غابيل. عندنا ln de a à la puissance b égal à b fois ln de a، يعني هاد b كتهبط وكتخرج من ln. دونك هنايا باش نعرفو هنا فين جاني لا بويسونس عندي 4 فوا قلنا ln هنا لا راسين دو x هي شنو؟ هي x à la puissance 1 demi sur هنايا لا راسين دو x هادي نخليها ما عنديش فيها مشكل إيجال au carré. donc égal à 4 fois donc هنا 1 demi، يعني نطبقو هنايا لا بروبريتي ديالنا 1 demi fois ln de x sur هنايا la racine de x هنا le tout au carré. donc égal كيفاش كنزربو كنكونو حنا فاهمين الحاجه، فاش كنزربو يعني شي بعض المرات كنغلطو بزاف، فاللهم نمشيو بشويه بشويه. دونك 4 فوا au carré دخل عليهم كلهم، دونك هادي تولي 1 sur 2 au carré c'est 1 sur 4 fois le ln de x le tout au carré على la racine de x au carré. donc la racine de x au carré تمشي لي هنايا au carré، لو 4 مع 4 تمشي، دونك اش غادي يبقى ليا هي ln de x le tout au carré sur x. هاني لقيتها. دونك لقيت هنا quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini، شنو لقيت 4 fois ln de la racine de x sur la racine de x le tout au carré، لقيتها إيجال. قلنا في الجزء الأول بأن دائما لي كيستيون مترابطين، فحنايا باقي غادي نشوفو هاد لابارتي فين كاين عندنا. اوكي d'autres parties de la question عندنا puis on déduire que la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x au carré sur x égale à 0. donc غادي نبينو هادي la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x le tout au carré sur x égale. إلا لاحظت واحد الحاجة، يعني علاش حنايا قلنا لي كيسيون مترابطين، علاش حنا هادي بيناها إيجال هادي، يعني دابا فاش جينا هادي نحسبو لا ليميت راه ضروري غادي ندخلو هادي لي كيسيون قلنا كيكونوا مترابطين، يعني ما عمركم تخليو داك كأنه واحد الخيط
كيعاونني كانه كنطلع في شي بير ما كنساش يعني داك الخيط اللي يطلعني. ف هذه غادي نخدمو بها. دونك هي لا ليميت de x tend vers plus l'infini de 4 multiplié par le ln de la racine de x sur la racine de x, le tout au carré. D'abord, je vais ندير changement de variable. Donc on pose t égale la racine de x. Donc si x ديالي tend vers plus l'infini, alors شنو غادي يوقع ليا ل t. Alors t فين تمشي il va aussi tend vers plus l'infini. D'accord. Et on sait que شنو عاوتاني عندنا في les propriétés. نرجعوا les propriétés ديال ln. عندي la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de ln de x sur x égale à 0. فأنا هنايا إلا كانت هذه t بلاصة x c'est ln de t هنا عاوتاني sur t. دونك مشات plus infini. اوكي هذه قلنا هي t. دونك هذه هي t. هادشي كل اللي يعني لا غاسين دو اكس نعوضها بالتي وهنا عاوتاني نعوض دو تي. دونك فين مشات ليا الزيرو. اون سي كو لا ليميت دو اكس طون فيغ لا دو تي حيت حنايا خدامين هنا بالتي لي شونجمون دو فاريابل اللي درنا طون فيغ بلس انفيني de ln de t sur t égale à 0. Donc أنا إلا هنايا درت الأو كاري donc la limite de t tend vers plus l'infini de ln de t sur t le tout au carré égale à quoi? Égale à 0. Donc أنا إلا درت الأو كاري ما غاديش يافيكتي ليا والو. 0 au carré c'est 0. donc أنا لقيت هادي فين وهادي مشات للزيرو. دونك 0 fois 4 c'est 0. دونك هاد لا ليميت كلها إيكال à 0. دونك la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x le tout au carré sur x égale à 4 fois 0 égale à 0. دونك هاني لقيتها. قضيه واحده اخرى لي زامي ديالي. يعني انا كان عرفت بانه كاينين بزاف د لاشين دايرين الكوريجي ديال الناسيونال. كاينين يعني بزاف لي سيت من غير لاشين بزاف لي سيت. ولكن يعني انا بغيت نقدم واحد الطريقه. انا ما بغيت نوريكم كيفاش تخرجوا تكتسبوا طريقه تاع تخرج ناسيونال ولا. هادشي هو الفرق اللي لقيت لاشين ما كيديروش واللي يعني انا من الخدمه ديالي مع لي زيلاف. هادشي اللي لقيت بانه الناس عندهم هاد البروبليم. يعني منهجيه ديال انهم يجاوبوا كيفاش هادي يجاوبوا على لي كيسيون كيفاش الطريقه كيفاش هادي تفكر باش انك تصاغ الجواب ديالك كيفاش تجاوب. المهم من بعد ان شاء الله غادي نفصلوا فيها اكثر. داكوغ دابا غادي ندوزو ل 2 دي. عندنا هنايا montrer que c'est admis au voisinage de plus l'infini une branche parabolique de direction asymptotique la droite delta d'équation y égale à x. ok 2 دي. إلا لاحظتوا واحد الحاجه سبق لينا درسنا la limite de x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini. هذه déjà درناها. و d'après les propriétés ديال les branches paraboliques ديال les fonctions شنو كنديرو هنا واخا هو الريزومي اون arabe
يعني ديزولي ولكن راه بحال المهم كاين فرق غير شويه في المصطلحات ماشي مشكل. دونك الا كانت عندي يعني كنديرو ليتود ديال لا ليميت دو اكس تون فيغ لانفيني دو اف دو اكس كوا نامبورط يعني سيني بلس او موان ماشي ما كيهمش. دونك هنايا ايغال على لانفيني الا لقيتها ايغال على لانفيني اللي هي انا ديجا خدمتها في لا كيسيون دو بي. دونك دوزيام ايتاب اش كندير كنمشي كندير la limite de x tend vers l'infini de f de x sur x هي هنا كامل. فكنشوف الا خرجت ليا زيرو ولا خرجت ليا ايغالا ا يعني ان ريال ولا خرجت ليا لانفيني باش انني كنقد نحكم. اوكي دابا نمشيو للدوزيام ايتاب اللي قلنا غادي نديرو la limite de x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale à quoi? Égale la limite de x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur 2 moins le ln de x plus 1 sur 2 le ln de x le tout au carré sur x. يعني هي هادي ال f de x ديالي f de x هي هادي الأولى اللي ديجا تعطات. دونك إيكال la limite de x tend vers plus l'infini. دونك هنايا عندي بلس موان دونك المقام يتفرق عليهم كلهم. دونك x sur x c'est 1 plus 1 demi sur x c'est 1 sur 2x moins ln de x sur x. Donc il y a moins ln de x sur x. On a plus 1 sur 2x. هنايا ln de x le tout au carré. Ok دابا نديرو كل وحده بوحدها. On a la limite de x tend vers plus l'infini de 1 sur 2x. إلا كانت عندنا قلنا بلس لانفيني في المقام شنو كتكون لا ليميت إيغال à 0. داكوغ اي اون سي كو عاوتاني شنو قلنا غادي نرجعو لي بروبريتي ديال الان في هاد الناسيونال كنظن غادي تحفظوا لي هاد لي بروبريتي. اي اون سي كو la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x sur x égale à quoi? La limite de x tend vers plus l'infini de ln de x sur x égale à 0. Donc هنا دونك هادي سي 0 وهادي 0. اش بقى ليا؟ بقى ليا هادي فين درنا لي شي ديالها شنو قلنا لي كيسيون مترابطين. درنا لي شي ديالها هنا la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x le tout carré sur x égale à 0. واحد الحاجه ولو الكيسيون خرج ليا غلط ولا ما يخرجش ليا الكيسيون ديالي يعني ما لقيتش الريبونس فشنو غادي ندير بحال هاد القضيه هنايا عاطيني لا ليميت يقالكوا غادي نخدم هاد لا ليميت ولو انا ما خرجتهاش. يعني عافاكم حاولوا تردوا البال انه لي كيسيون مترابطين بزاف وكيعطيوكم دي كادو. يعني مثلا هنايا هادي ما خرجتهاش ولكن عارف لي بروبريتي ديال الان دونك جيت خرجت لا ليميت مزيان. نقولوا هاد لا كيسيون كلها ما خرجتهاش ما خرجت لا هادي لا هادي ولكن ممكن نخدم بهاد الان بهاد الليميت. هنا عاوتاني الليميت يعني ولو ما نخرجهاش انا عارفه هادي ولو ما نخرجهاش نخدم هاد اف دو اكس. اوكي دونك et on sait que la limite de le et d'après la question عندي 2c. la question 2c شنو عندنا
la limite de x tend vers plus l'infini de ln de x, le tout au carré, sur x égale à 0. Donc هذه إلا ضربت أنا هنا في 2 ما غاديش تأفيكتي ليا والو. 2 سي ان ريال، يعني ne dépend pas de x، ما غاديش يأفيكتي ليا والو. دونك هذا 0 هنا 0 هنا 0، اش بقى ليا؟ بقى ليا 1. دو la limite de x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale à quoi? Égale à 1. قلنا هذا 0، قلنا هذا égale à 0، قلنا هذا égale à 0. داكشي علاش بقات لينا 1. داكور. هنايا غنعاودو نرجعو لي بروبريتي ديال لي برونش بارابوليك. لقيت 1 سي ان ريال، دونك شنو غادي ندير لا ليميت ديال f de la limite de x quand il tend vers plus l'infini de f de x moins ax، اللي عندي ال a هنايا هو 1، دونك غندير f de x moins x، وغادي نشوف واش ايغال à l'infini ولا ايغال à 1 ريال عاوتاني باش نقدر نحدد. اوكي دونك هنا قلنا la limite de x tend vers plus l'infini de f de x moins x. ندرس هادي d'accord. donc égale la limite de x tend vers plus l'infini. دابا غادي نعوض. دونك نعوض في هادي يعني في الاولى اللي ديجا عندنا x plus 1 sur 2 moins le ln de x plus 1 sur 2 le ln de x le tout au carré moins x. donc مشات ليا x مع x، donc لقيت la limite de x شنو بقى ليا la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de 1 demi moins le ln de x plus 1 sur 2 le ln de x le tout au carré. d'accord. دابا نرجعو عاوتاني لي بروبريتي ديال ln. عندي هنايا la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de ln de x égale à quoi? égale à plus l'infini. donc هادي إلا درت ليها au carré كتبقى plus l'infini au carré c'est plus l'infini. donc هادي مشات ليا plus l'infini، هادي مشات plus l'infini يعني fois moins، donc هي شنو؟ هي moins l'infini. donc شنو لقينا moins l'infini plus l'infini، هادي نلقاو forme indéterminée. donc هادي ما مخرجاناش. نقول لكم يعني انا ديجا خدمه هذا، يعني بامكاني هادي ندوز ديريكت، ولكن لا بغيتكم نتوما تشوفوا، يعني حيت بزاف منكم كيقول لي علاش مثلا اختاريتي هاد الاف دو اكس الثانيه وما اختاريتيش هاد الاولى، علاش مثلا انا في هاد الاف دو اكس سور اكس اختاريت هنايا الاولى، وفاش غادي نجي لهنايا فاش غادي ندير لا ليميت ديال اف دو اكس موان اكس غادي نختار الثانيه. علاش؟ يعني انا بغيت نوريكم انه حتى حنايا حتى لي بروف راه يعني كيديروا امور كي ماشي عندنا وحي ولا حافظين ولا، ولكن كندرسوا الامور. خرجت لينا فورم انديتيرميني، دونك غادي نمشيو للثانيه. دونك هنايا يعني هادشي غلط. دونك غادي نمشي ندير عاوتاني لا ليميت دو اكس quand il tend vers plus l'infini de f de x moins x. donc égal à quoi؟ قلنا غادي نخدمو بالثانيه. la limite de x quand il tend vers plus l'infini de x plus 1 sur 2 moins 1 sur 2 fois le ln de x moins 1 le tout multiplié par le ln de x moins x ديالي. دونك هنا moins x مشات مع ال x، اش بقى ليا؟
Donc, la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de 1 sur 2 moins 1 sur 2 ln de x moins 1 multiplié par ln de x. Ok. D'abord, je vais les propriétés ainsi que la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de ln de x égale à plus l'infini. Donc, هذه plus l'infini, هنايا plus l'infini. Donc, plus l'infini, plus l'infini, il y a plus l'infini, elle a هاد moins, donc, égal, يعني هادي قلنا مشات plus l'infini, هادي مشات plus l'infini, على هاد moins اللي هنايا, donc égal à moins l'infini. D'où la limite de x tend vers plus l'infini de f de x moins x égale à moins l'infini. Ok, غادي نرجع عاوتاني للبروبريتي. فاش كنلقاها égal à l'infini شنو كنقول؟ دونك سي عندي دونك صافي ما عنديش هاد البروبريتي في ورقة أخرى. دونك سي admis une branche parabolique donc في la direction ديال droite اللي عنده l'équation y égale ax. a ديالي قلنا هي 1. donc هنايا donc c'est admis au voisinage. ضروري هاد l'expression خصها تكتب ماشي صافي جاوبنا ما غاديش نكتبوها. une branche parabolique de direction asymptotique la droite delta d'équation y égale à x. وبهذا أصدقائي هادي نحبسو في هاد لابارتي في هاد لا كيسيون ونتلاقاو في لابارتي الثالثة إن شاء الله وشكرا لكم.